يسهل عليه. احنا ما نوجهوش في الاختيار تاعو، ولكن اليوم باش تجيب لي قضية مزيفة تاع حكم ذاتي ما حكم ذاتي وخرافات تاع جحا وتاع ما نعرف. هو اللي يقولوا هما اللي يعانيوا، وما ننساش باللي فيه شبان اليوم عندهم يعني تزربعوا في العالم كله، باغيين يسترجعوا الوطن تاعهم. اعطيه فرصة، لعل ولا عسى يمشي معاك. واش راني عارف انا، بيخليه ينطق هو يقول، لان المبدا هذا اللي هو مبدا فرنسي، احنا عارفين باللي القضية هذه نتاع الحكم الذاتي ولدت.